بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله هنبدأ في موضوع المنشآت الحديدية ستراكشر ستيل، بس في كذا نقطة حابين نتطرق إليهم. النقطة الأولانية: ما هي مزايا ومساوئ استعمال المنشآت الحديدية أو القطاعات الحديدية؟ نمرة 2: ما هي علاقة الإجهاد والانفعال stress و strain relation؟ نمرة 3: ما هي قيم الإف فيلد للمنشآت الحديدية أو القطاعات الحديدية المستعملة؟ والكومبوزيشنز، مكونات القطاعات الحديدية وأنواع الرتب اللي هي الستيل جريدز. وآخر شيء إن شاء الله اللي هو الستيل سيكشنز، إيه هي الأشكال، أسامي الأشكال، وإزاي بنحسب الوزن لكل شكل. الميزة الأولانية هاي سترينث، بيقدر يشيل أحمال بالمقارنة إلى وزنه القليل. يعني عندك اليونت ويت بالنسبة للحديد أكبر بكتير من اليونت ويت بالنسبة للخرسانة. فبيقول لك في اللونج سبان بريدجز والتول بيلدينجز يقدر يشيل الأحمال، بس الأون ويت بتاعه بالمقارنة إلى أي مواد تانية هيكون أقل. نمرة 2: يونيفورميتي، وقصده إن الخصائص الحديد لا تتغير بصورة ملحوظة مع الزمن بالمقارنة لمثلها من الخرسانة المسلحة. نمرة 3: بيقول لك إن الهوكس لو، اللي هو العلاقة بين الستريس والسترين اللي هي الالاستيسيتي، يمكن حسابها بطريقة دقيقة بالنسبة للمنشآت الحديدية عن الطريقة التي يتم الحساب بها على سبيل المثال للمنشآت الخرسانية. البرفورمانس، الأداء، بيقول لك steel frames that are properly maintained will last indefinitely. يعني إذا عملت عملية صيانة للمنشآت الفريمز المكونة من الحديد، فيمكن بالعناية المميزة المضبوطة تقدر إن هي العمر بتاعها يمتد إلى فترات غير محدودة. ومن جودة الصناعة وجد إنه في بعض حالات إنه no painting maintenance، مش محتاجة لعمل الدهان whatsoever will be required. الدكتيليتي هي خاصية من خصائص الماتيريال، إن هو يقدر يتحمل extensive deformation، يعني deformation من غير ما يوصل لمرحلة الانهيار تحت تأثير high tensile stresses. يعني لو انت عرضته لجهادات شد فما بيوصلش للانهيار الا بعد لما توصل اجهادات الشد دي لمقادير كبيره. فبيقول لك على سبيل المثال لو عندك مايلد او لو كربون ستيل ستراكشر ستيل ممبر واختبرته تحت تاثير قوى الشد، فان تغير ملحوظ في القطاع بتاعه هتحصل فيه عند نقطة الانهيار، وبالتالي بيديلك وورنينج، بيديلك انذار ان انت قربت لمرحلة الانهيار، على اساس ان انت بتلاقي ان القطاع بتاعه صغر والسترين ظاهر بنسبة كبيرة. ودي بتديلك ميزة انك بتديلك وورنينج غير الحاجات القصفة اللي بيحصل فيها انهيار بصفة مفاجئة، ما بيبقاش مصحوبة بعلامات تحذيرية قبل الانهيار. العيوب بتاعة الاستراكشر ستيل: الكوروجن، الصدى. فبيقول لك ان معظم الحديد المعرض الى الصدى الكوروجن لما يكون تحت تأثير الهواء والمية، وبالتالي لازم علينا ان احنا ندهنه بصفة دورية. The using of weathering steels however in suitable application tends to eliminate the cost. وبيقول لك انه بس مع weathering steels، الستيل اللي هي تم معالجتها عشان تتحمل ظروف البيئة،
بتقلل من قيمه الكوست بتاع المينتنس وبتعوض المصاريف بتاعه المينتنس. الفاير بروفنج كوست برضو بيقول لك ان الاستراكشر ستيل بيتاثر بالحرايق، والجزء بتاع الاسترنس بتاعه بيتاثر بدرجه كبيره في الحريق. بيقول لك many disastrous fires have occurred in the empty buildings where the only fuel for the fire was the building themselves. بيقول لك ان بعض الاسباب الحريق بيكون المنشأ خالي، لكن تكون الماده المستعمله في الانشاء هي احد اسباب هذه الحريق. وان الحديد هو excellent heat conductor، يعني موصل جيد للحراره. Non-fire-proofed steel members may transmit enough heat from a burning section or compartment of a building to ignite material. بيقول لك طبعا لما بيوصل حراره ممكن ينقل الحراره دي لاماكن يمكن يحصل فيها اشتعال. Susceptible to buckling، بيحصل فيه انبعاج، وبيخش في موضوع الانبعاج عنصرين. العنصر الاولاني اللي هو عنصر الطول، والعنصر الثاني اللي هو السلندرنس اوف ذا كومبريشن ممبر انكريزد. فكل ما الطول بيزيد وكل ما كانت مساحه القطاع السلندر بتاعه الاعضاء المنضغطه بتزيد، كل ما كان خطر الباكلينج بيزيد. وبالتالي نتيجة الباكلينج لازم تعمل بريكوشنز أو احتياطات إن أنت تعالج هذه الظاهرة عن طريق إن أنت تعمل بريسنج. الفتيك هو خاصية غير مرغوب فيها بالنسبة للحديد، إن أنت لو عندك تنسايل ستريسز وريفرسبل يعني متغيرة الاتجاه، فبيحصل فتيك أو بيسموه الكلال. فتيك problems occur only when tension is involved. لما بيغير اتجاه التنشن وعدد كتير من بيقول لك if it is subjected to large number of stress reversals، تغيير الستريسز بصورة كبيرة، فبيسبب ما يسمى بالكلال. البريتل فراكشر اللي هو الانهيار القصف بيحصل في البليسز اوف ستريس كونسنتريشن، اماكن تركيز الاجهادات بيحصل فيها بريتل فراكشر. الموضوع الجاي ان شاء الله هيكون stress and strain relation in structural steel. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.